السلام عليكم. اليوم غنهضروا على لي كوموند دو باز، لي كوموند ديال سيستيم لينكس. دونك غنبداو بلا كوموند بي دبليو دي. لا كوموند بي دبليو دي كتعطيك لو شومان اللي انت اكطوالمون حاليا فيه. دونك الا جينا للسيستيم وبغينا طابينا لا كوموند بي دبليو دي غتعطينا اننا حنا كاينين في لا راسين. لا كوموند سي دي كديبلاصا لشي ريبرتوار، نديبلاسيو باغ اكزومبل الدوسي هوم، ونعاودو لا كوموند بي دبليو دي غنلقاو راسنا وسط من لو ريبرتوار هوم اللي وسط لا غاسين. باغ اكزومبل نديرو ls هي لا كوموند كتليستي ليك لو كونتوني ديال واحد الريبرتوار. دونك الا درنا ls بوحدها تعطينا الكونتوني ديال الهوم. دونك وسط منه واحد دوسي NS. دونك الا درنا سي دي NS يعني لا سي دي كتمكنك انك تدخل لواحد دوسي NS. الا درنا سي دي NS وعاودنا بي دبليو تي غنلقاو اننا وسط من الهوم NS. هو اون جينيرال هذا هو الريبرتوار بيرسونيل. لو ريبرتوار بيرسونيل اون جينيرال تيكون الرمز ديالو تيم، ولكن هو اش كيمثل هذا الريبرتوار بيرسونيل؟ كيمثل لو ريبرتوار ديال لوتيليزاتور اللي هو مكونيكتي. اون جينيرال كيكون سلاش هوم يعني لا راسين الهوم NS. دونك الهوم هو الريبرتوار دي زيتيليزاتور اللي كاين عندنا. دونك هذا هو الدور ديال لا كوموند بي دبليو تي. بي دبليو تي هي لا كوموند كتقول لك انت حاليا فين كاين. نشوفوا مثلا تيل اش كتعني الريبرتوار بيرسونيل. باغ اكزومبل اذا رجعنا للسيستيم ديالنا ودرنا سي دي، درنا باغ اكزومبل سي دي راسين، يعني دخلنا لا راسين درنا سي دي تيل، اوتوماتيكمون غندخلو الريبرتوار بيرسونيل، لان الا درنا بي دبليو تي دونك حنا وسط من الهوم NS. دونك تيلد راه هي تتساوي هذيك الريبرتوار بيرسونيل ديالنا اللي هو الهوم سميت لوتيليزاتور عالي، هوم عالي، يعني غتكون انك تيم كونيكتي اون طوكي عالي، غتكون الريبرتوار بيرسونيل ديالك هي هوم عالي. دو بوان كتعني الريبرتوار بارون ديال الريبرتوار ديالك انت. باغ اكزومبل الا درنا سي دي دو بوان، حنا دابا كنا في الريبرتوار هوم NS، غنمشيو الريبرتوار بارون ديال هوم NS اللي هو سلاش هوم، هو الريبرتوار هوم. دونك الا درنا بي دبليو دي غنلقاو راسنا وسط من الهوم. الريبرتوار بوان كتعني représente le répertoire courant، c'est-à-dire الريبرتوار اللي حنا حاليا فيها. بحال قلتي هي هو الريزولتا ديال الكوموند بي دبليو تي. الا مشينا باغ اكزومبل درنا سي دي بوان حنا وسط لهم، راه غندخلوا اوتوماتيك غنبقاو في نفس بحال درنا ما درنا والو، لاننا وسط من هذاك الريبرتوار. الا درنا ls بوان يعني غنليستيو لو كونتوني ديال هوم اللي هو NS. دونك لو بوان ريبريزونت لو ريبرتوار كورون، بحال قلتي ريبريزونت لو ريزولتا ديال لا كوموند بي دبليو تي. دابا غنشوفوا لا كوموند ls. لا كوموند ls اش كدير؟ كتليستو لو كونتوني ديال واحد الريبرتوار. الا درنا باغ اكزومبل ls راسين غنلقاو فيه ان انصومبل ديال الريبرتوار بين ديل اكسيتيرا. الا باغ اكزومبل درنا سي دي درنا ls، حنا وسط الهوم درنا ls غنلقاو NS، ندخلو وسط NS سي دي NS utilisateur NS، درنا ls غادي نلقاو لو كونتوني ديال هوم، وسط منهم كاين ديسكتوب، ندخلو وسط ديسكتوب سي دي ديسكتوب، حنا دابا وسط ديسكتوب. الا درنا ls غنلقاو هاد لونسومبل ديال لي فيشي، وهما اللي كيبانوا لنا حنا دخلنا للبيغو اللي هو ديسكتوب، وفيه هاد نفسهم الابسونس، هاد لي فيشي نفسهم وهذا نفسه. دونك الا درنا كدير بوغ يفاسي ليكرون كنديرو ls موان ال. اش كدير هاد ls موان ال؟ الفرق ما بين ls و ls موان ال ان ls كتليستي لك لو كونتوني ديال الريبرتوار، و ls موان ال كتليستي لك لو كونتوني دون مانيير ديتايي. دونك هاد ديتاي فيه مثلا لو تيب
ديال لو فيشي، واش هو ريبرتوار، واش هو راكورسي، واش هو فيشي عادي. كاين لي دروا داكسي، لو نومبر دو ليان، كاين البروبريتير ديال هاد الفيشي ولا الدوسيي، كاين لو جروب ديال البروبريتير، دات دو موديفيكاسيون، يعني ان انسومبل ديال لي زانفورماسيون على هذاك الفيشي ولا الريبرتوار ولا راكورسي. Donc, هذا هو الدور ديال ls-l. Il permet de lister d'une manière détaillée واحد الكونتوني ديال واحد الريبرتوار. باغ اكزومبل الا درنا ls-l racine، نورمالمون حنا عندنا غير ريبرتوار دي ريبرتوار، ولكن هنا هاد ال كتعني انها راكورسي. هاد الفار، هاد الكونتوني، هذا البوت، هذا يعني انه ال يعني راكورسي، دي كتعني انه ريبرتوار يعني دوسي. غنشوفوا هاد الكوموند ls-l دون مانيير ديتايي في لي دروا داكسي. الدور ديال الكوموند ls-a كتليستي لك الكونتوني ديال واحد الريبرتوار y compris بالاضافه لي فيشي كاشي. دونك حنا نجربوا باغ اكزومبل ls-a مثلا لا غاسين، عطاتنا لو كونتوني وعطاتنا حتى لي فيشي لي دوسيي ولا لي فيشي اللي كانوا كاشي. دونك هذا هو الدور ديال ls-a، كتعطيك لو كونتوني ديال واحد الريبرتوار y compris هذوك لي فيشي كي سون كاشي. دابا غنشوفوا لا كوموند mkdir. هاد لا كوموند permet de créer un répertoire، c'est-à-dire un dossier. دونك نجيو باغ اكزومبل حنا دابا وسط البيرو ونكريو واحد الريبرتوار لواحد الدوسي سميتو باغ اكزومبل mkdir باغ اكزومبل لينكس، سميتو لينكس. كنلاحظوا ان تكري واحد الدوسي سميتو لينكس. دونك هاد لا كوموند mkdir permet de créer un répertoire. لا كوموند الثانيه هي mkdir-p. دونك الديفيرونس ما بين mkdir و mkdir-p، mkdir كتكري غير ان ريبرتوار سامبل، mkdir-p كتكري ريبرتوار وتقدر تكري حتى اللي وسط منه. سيتادير باغ اكزومبل الا خدينا هنايا هاد الشيم هادي، نقدروا نكريو ريبرتوار ا وسط منه بي وسط منه سي، و ا وسط منه الريبرتوار دي وسط منه اف، و ا وسط منه او وسط منه ريبرتوار كا. نديرو هاد نحاولوا نصوبوا هاد لاباريسونس. دونك كنديرو mkdir موان بي، عندنا ا وسط منه بي وسط منه سي، دونك كنديرو ا سلاش بي سلاش بي سلاش سي اسباس عاوتاني ا وسط منه دي وسط منه اف، ا فيه دي، هو الدوسي الكبير فيه دي فيه اف، اسباس عندك ا وسط منه او و او وسط منه كا. ها هو تكريا الدوسي الريبرتوار ا، كنلاحظوا وسط منه بي دي و بي وسط منه سي، رجعنا نلقاو دي وسط منه اف، رجعنا او وسط منه كا. دونك الكوموند mkdir موان بي كتكريي ان ريبرتوار وكتكريي وسط منه دي ريبرتوار اخر سو ريبرتوار. دابا حنا بغينا نكرييو باغ اكزومبل واحد فيشي وسط من هاد الدوسيي سي. لا كوموند اللي كتبيرميت انك تكريي فيشي هي لا كوموند توش. دونك خاصنا ندخلو الريبرتوار سي، ندخلو دونك الريبرتوار سي باغ الكوموند، نديرو لا كوموند سي دي. دونك سي دي ا سلاش بي سلاش سي. دونك دخلنا دون لا كوموند توش كتكريي ليك ان فيشي، نديرو فيش بوان تكست. هانتوما الا جينا دخلنا الأ دخلنا البي دخلنا السي غنلقاو فيشي تكريي.
Donc, pour supprimer un fichier, la commande qu'on utilise, il y a rm. rm, le nom du fichier. Pour supprimer un dossier, un répertoire vide, on dit la commande rmdir. Ou là, quand le répertoire fait d'autres éléments, il y a des fichiers ou des répertoires, la commande utilisée, il y a rm-r. Je vois les commandes maintenant. Donc, on a déjà créé une fiche .text, là, on va supprimer, on va dire rm fiche .text. Donc, il a mis dans le dossier C, et tu vois dans le dossier C, B, C. Donc, ma page de fichier, donc supprime. On supprime maintenant le fichier C. Donc, le fichier C me fait voilà, la commande va supprimer, il y a rmdir. Donc, rmdir A slash P C. علاش ما عرفوش؟ لانني انا وسط منه خصني ندير سي دي دو بوين. دابا عاد نقدر نشوفو لان دابا وسط بي، دابا عاد نقدر نسوبريمي. نعاود لا كوموند ار ندير ابيس ما عرفوش. في نظركم علاش ما سوبريماش؟ لاني كنقول ليه انا بغيت نسوبريمي الدوسي سي اللي وسط من بي وسط من ا، وسط من هاد بي وسط من ا، دونك هو اصلا ما كاينش. نورمالمون انا دابا وسط من ديسكتوب وسط من ا بي، دونك كيبان لي دابا السي نقدر نسوبريمي. دونك ار ام دير نديرو سامبلومون ار ام دير سي اوتوماتيكمون لقى سوبريمه. دونك ار ام دير كتسوبريمي ان دوسي فيد. maintenant لا بغينا نسوبريميو لو دوسي ا كامل اللي فيه بزاف لي دوسي، اللي فيه بزاف لي ريبيرطوار، كنديرو ار ام موان ار. ار ام موان ار. دونك ار ام موان ار. دونك غنسوبريمي الدوسي ا. دونك خصني ندير باغ اكزومبل انا وسط من نعطي الشومان ابسولي. لو شومان ابسولي هو الشومان كومبلي هوم ان اس ديسك توب ا. غتسوبريمي لو دوسي ا باسكو عطيت الشومان ديالو. دونك ها هو الدوسي ا مشى بلو كونتوني ديالو. دونك لا كوموند اللي كتسوبريمي ان ريبيرطوار افيك سون كونتوني هي ار ام موان ار.